طبعا guys هلا راح نبلش تحدي. طبعا التحدي هذا يعتمد على السرعة، والله راح احط لهم الفلوس والمصاري. جاهزين؟ جاهزين. طبعا اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك، الفيديو نار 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 والله مشاهده ممتعة. انا اسحاق. يا محمد عشان ما تغش. مو هيك. انا ما بخش. هات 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 شوف شوف. هات هات المصاري ما بسرعة. بصير. ما لك العاب. حتى بعته بالنص عشان ما يغشوا ولا طلع حط لي تميني شيء. حركة حركة مالي حركة. يا الله غشاش. حركة. حط ايدك بالمي. والله انا معلم. لا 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 لا. تمام جاهزين نحن. اول شيء الايدين ممنوعة. جاهزين؟ جاهزين. واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة. مستحيل بيطلع. تمي كله راح. عم بشرب مي. الراس طويلي ما بزبط. الراس طويلي والطاسة عريضة ما بزبط. لك بعيد، لك بعيد، ما بزبط. ما بزبط يا عمو، مستحيل بيطلع. نحن طاساتنا غلط. والله ما بزبط. نفس. ما بزبط. الله فهمت اسحاق. ايوه يعني عليك. بموت. الله ياخذك يا اسحاق، انت والتحديات. يا زلمة بزرع عم باخذ نفس. يا طلع واقف بس بس. تخيل هلا بينزل مصاري هون. اسحاق. لك شيل اشرب. اوه طالع من لسانك يا كر. اوه والله طلعتها. محرمة محرمة. هذا اصعب شيء يا جماعة اقسم بالله. محمد ساعدني. لا تعمل المحرم. وين مصاري؟ وين المصاري؟ علينا حلال صار عجينه. بدك بلسانك بلسانك. لك ايش هذا يا زلمة؟ كنت انا اثنين والله. بلسانك، لك بلسانك. وين؟ ما عليك. ما بيطلع. هون هون هي. ما طلع. ما في مصاري الله. ما في مصاري والله ما في. مثلا عبيت تشتي صار عجين طلع. ما طلعت. وين؟ وين حطيت المصاري انت؟ الله يقفك، ايش عم ياكل هذا بعد ما شيء. احمد يا كري بسرعة. محمد نحن فايزين والله بسرعة. يا اسحاق وين حطيت المصاري؟ بالنص بالنص. وين بالنص؟ انا اخوك راح. انا اخوك معك. طلع بالنص، طلع بالنص بالنص. عيني عيني. خلص تفاح، خلص تفاح. محمد محمد بسرعة، ها إذا طلعوها هن أول بيربحوا. بسرعة. يا زلمة اذا بربح بحط تفاحتين ورا بعض تمي. بسرعة يا كر بسرعة يا محمد على المصاري، تعال ساعدني انا شو تفاح. رو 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 رو. تعال. تعال. تعال تعال. ايوه تعال مثلا انا شلت تفاحتين ورا بعض. تعال شيل. عمال ما بصير اسحاق، ما بصير، عم بستخدم ايده. غش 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 والله غش، ما بدي. هو غش كمان، هو غش. افضل التعازي. غسل وجهك. يا يما لا تبكي. بعين واحد. بعد عني. الله لا يوفقك، بدون خسران يا كابتن. شو ده خسران؟ خلاص. حسرة. لا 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 حسرة. الكم عقاب. اشبك اشبك. الله يرحمه. عقاب اكثر من هاي اسحاق. عم بعطس، عم بطلع طحينة. طبعا guys اخر فيديو اشو خسرونا، معلش قلت لهم ما برد لهم اياها ما بكون. والله انا ندرت. رح ناخذ الطارنا، والله اشو اجى دارنا. محمد جاهز؟ ماني جاهز. طبعا اشو محمد احمد وعد. حبيبي. إيه، ناس ناس. والله انا ايه بحبك. في بده يقول لك نزل ايدك. لا ترفعوا، ما بصير. شي راسك. ارفعوا ارفعوا. شوي شي شوي راسك. انا هذا اول مرة بستحمل. هذيك المرحة شوي شوي. ممنوع هون يا زلمة مشانكم. محمد، واحد ثلاثة مع بعض. لا تكسر الانف يا. بس لا تضرب فك. يلا واحد اثنين ثلاثة. واحد اثنين ثلاثة. No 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 no. مصارين تبع لمين؟ شيل راسك. ريحة خبز مني. يا صار ابيض. احمد تعال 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 طلع شوي، تعال طلع. الله لا يوفقك. تعال هون. بدك يا ولد اطلع. طبعا guys هون كنت انا فيديو، اتمنى يعجبكم، اذا عجبكم لا تنسوا لا تنسوا يا جماعة. التعليقات. مع السلامة.